السعال والبرد من أمراض الجهاز التنفسي الشائعة التي تظهر على مدار العام. ولكن إذا كنت تعاني من نوبات متكررة من السعال والبرد، فقد يكون من الصعب للغاية التعامل معها، خاصة أثناء تغير الفصول. هناك طريقة بسيطة لمعالجة هذه الأمراض وأنت مرتاح في منزلك، وهي تعزيز مناعتك باستخدام الأعشاب الموجودة في المنزل. في هذا الفيديو سنعرض لكم أفضل 6 وصفات سحرية لمحاربة السعال ونزلات البرد. لكن قبل أن نبدأ، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة حتى نستمر في نشر المزيد إن شاء الله. أولاً، الريحان. يساعد نبات الريحان في تخفيف حدة نزلات البرد والسعال. وتدخل أوراق الريحان في صناعة العديد من أدوية السعال العشبية ومذيبات البلغم. وتساعد أوراق الريحان في تنقية الشعب الهوائية. ويمكن غلي بعض أوراق نبات الريحان وتصفيتها وشربها، حيث سيشعر المريض براحة سريعة، كما أنه فعال في تخفيف التهاب الحلق. ثانياً، القرفة. القرفة لها خواص مضادة للالتهابات، كما أنها مضادة للأكسدة وللفيروسات والبكتيريا، وثبتت فعاليتها في الوقاية من نزلات البرد. ويمكن إضافة ربع ملعقة من القرفة المطحونة إلى ملعقة كبيرة من عسل النحل، وتناول ملعقة صغيرة من ذلك الخليط 2 مرات يوميا لمدة 3 أيام متتالية، فذلك سيضع نهاية لأشد أنواع نزلات البرد. ثالثاً، الثوم. يساعد الثوم في تقوية الجهاز المناعي للجسم، مما يساعد في محاربة نزلات البرد والسعال. فاحرص دائماً على إضافة بعض فصوص الثوم لأطباقك بصفة يومية. رابعاً، الزنجبيل. الزنجبيل غني بمضادات الفطريات ومضادات الأكسدة والفيروسات، لذلك فهو فعال جدا في علاج نزلات البرد. وينصح بتناول شراب الزنجبيل للتخفيف من حدة السعال والتهاب الحلق. ويمكن عمل شراب من الزنجبيل المغلي ونضيف إليه العسل والليمون للحصول على شراب مفيد جدا لمكافحة نزلات البرد والسعال. خامساً، الفلفل الأسود. يمكن إضافة القليل من الفلفل الأسود المطحون على ملعقة من عسل النحل، ويتم تناولها بصفة منتظمة في الصباح، حيث إن ذلك له تأثير إيجابي جدا في القضاء على نزلات البرد والسعال. سادساً، العسل. يساعد في علاج التهاب الحلق، حيث أثبتت الدراسات أن العسل يخفف الكحة بفعالية تفوق بعض أدوية السعال. في الأخير، ينصح الأطباء عادة بمحاولة كبح نزلات البرد من بدايتها قبل أن تتفاقم وتتطور لمرض شديد، وأن أفضل ما تقوم به هو الاعتناء بنفسك بأفضل صورة. تناول السوائل، وحافظ على الهواء من حولك رطبا، وتذكر غسيل يديك بشكل متكرر.